يبان، normal يبان، ماشي مشكل. مساء الخير عليكم. وين ندير هذا؟ شوف انت مرسى عقل عليا ورايحه باش كي نجي خارجه. صار نجبد live. لا انا ما تسكتيش معايا. ايه ما تخلونيش يقضبني ال fou rire ونقعد نضحك وما قعدتش نخدم. هيا سكتوا عليا. كي جبت الحسن اللي باين ناشطة ما كي غاية كيف نهارك. مساء الخير عليكم، مساء الانوار حبابنا زينين متتبعي صفحة سليمة بن معتوق وصفحه جازمي لوكس. البوتيك اللي عجبكم بزاف وعجبتكم السلعة اللي فيها، alors عاود جددنا الموعد مع هذا البوتيك اللي متواجد في وهران وفي العنصر، وغادي نديروا له localisation parce que غادي تكونوا تحوسوا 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 تشيطوا باش تلقوا العنوان مثالي. قالوا لي ديك اللي عجبتنا من قالت العنصر. انا عجبتهم العنصر وخليت علاش شيعتنا قالنا العنصر. العنصر وقعدوا تحوسوا، اذا لقيتوه تدو cadeau. لا الضحك كي نقعد نضحك مشكلة. صبرت شو صبر، خليني نصبر شوية. لا اصبر. صح فطوركم شيرات، هيا شوية partage هيا. اليوم غادي تشوفوا صوالح شادين شيرات هيا. et voilà، وغادي نبدو باول قطعه من بوتيك جازمين لوكس. غادي نبدو ب caftan marocain زواق المعلم ومعمر بال perlage، موديل بزاف شباب من بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران العنصر، واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم. غادي تشوفوا هذا الموديل في لوني الازرق، نزيدو نشوفوا العارضة اللي راها لابساته في الفوشيا. شوفوا الخدمة اللي فيه في الجنب وال perlage تاعها شباب بزاف. كاين d'autres couleurs متوفر في لونين خير، موديل بزاف شباب. alors les filles نعاودو برك نذكروا رانا متواجدين، رانا في بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران العنصر. من بعد نحط لكم localisation باش تعرفوا المحل وين جاي، واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم. alors نذكر باللي المحل تاعي راه داير لكم اليوم مسابقة ال partage. راه عندنا ثلاث هدايا، عندنا ثلاث هدايا. الهدية الاولى هاد الجلابه. دخلي partager، دخلي دخلي partager. عندنا هذه الهدية الاولى، عندنا الهدية الثانية، شوفوا هاد الجلابه شحال شابه، وعندنا الهدية الثالثة هاد البدعية من بوتيك جازمين لوكس. شروط المسابقة راكم عارفينهم، تدخلوا تبارطاجوا اي حاجة متعلقه بال boutique، les reels les vidéos، اي حاجة تحطها يعني، وتكونوا اوفياء للبوتيك. ماشي تبارطاجوا غير live وتحبسوا، تبارطاجوا live وتزيدوا تبارطاجوا اي حاجة تحطها بوتيك جازمين لوكس. ونذكروا باللي هذا البوتيك يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. ونزيدوا نشوفوا قبل ما نشوفوا موديل اخر صور. شوفوا الموديل تاعنا، زيدوا شوفوا bien بشحال هذا اللي لابساته. الاسعار على الخاص البنات، غادي كي نكمل ال live تاعي نطاقي لكم الانستغرام تاع صاحبه المحل، الفيسبوك راه مطاقي. يا درا عجبكم هذا الموديل؟ الاسعار على الخاص البنات، تواصلوا معها عبر الخاص وتقول لكم الاسعار. سلام جاسمين، انا خيره، صحة فطوركم. صحة فطورك خيره اختي. الثمن على الخاص اللي بغيتوا تواصلوا معاها عبر الخاص تقول لكم الاسعار. Alors راكم تتفرجوا، راكم تشاركوا في مسابقة ال partage، ما تبارطاجوش اليوم تكرهوا وتفشلوا، بارطاجوا الى حين تعلن عن اسم الفائزه ان شاء الله بحول الله ليلة 27. ليلة 27 تقول لكم شكون اللي ربح. منا وانتم تبارطاجوا حتى ليلة 27، يعني خبوا les captures تاع ال partage وبعتوهم ضربه واحدة. نروحو نشوفو موديل ثاني ونرجعو ليكم. شوية ندخل في الباب الاخر. Voilà نزيدو نشوفو الموديل الثاني. قفطان بزاف شباب، قفطان تاع تنبات، تنبات الحر، دائما مع les caftans marocains. هذا petit caftan بزاف شباب. شوفوا التنبات ب les couleurs، دائما مع بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران العنصر، واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. Alors البنات راكم تتفرجوا en même temps تشاركوا في مسابقة ال partage واللي غادي يكون فيها ثلاث مترشحات للفوز. Vraiment غادي رجله ليك شابين شيرازه جلابات نجمو تتعيدوا بها موديل شباب. كاين هديتين هادو والهديه الثالثة، يعني ثلاث مترشحات للفوز. هاد الخطرة زادت لكم الهدية الثالثة parce que راه كاين بزاف بنات راهم يشاركوا vraiment كيما نقولوا قلبو رب وكاين اللي ما عندهمش الشيراته. خلوا الفرصة للي ما عندهمش هما اللي يشاركوا في هاد النوعية من المسابقات. نقرا شوية تعاليق. طب stop غوز دي صاب، شكرا حبيبتي. ما تكبرش عليه يروح لي هنا ال connexion. رانا في وهران في العنصر. كي نكمل ال live اللي راه في الانستغرام غادي نطاقي لكم الانستغرام تاعها في انتظار قدوم العارضة باش نشوفوا الموديل اللي راهي لابساته. ديري فيديو دابا. العارضة تجي عيطي. جاي ما لقيناش واحد كيما هذا صراحة. اخرج شوية تعاليق بلا ما شاء الله ربي يحفظك، شكرا. ماشي عندك حانوت في مستغانم؟ لا اختي، هذا الحانوت متواجد بوهران في العنصر. شحال راكي لابستها؟ الاسعار على الخاص، تواصلوا معها عبر الخاص وهي تقول لكم سعر الموديل. شيء عين الترك العنصر. ما شاء الله تبارك الله، شكرا لكم. شو قلتي لي؟ نشوفوا اللون الثاني. هذا الموديل فيه plusieurs couleurs ولا فيه؟ صح، دوك نشوفوا الوان هذا الموديل vidéo. Voilà، شوفوا نفس الموديل اللي كنت لابسته في la deuxième couleur، في ال vert bouteille، كيما راكم تشوفوا بالتنبات الحر. C'est des caftans marocains، خدمة حره، خدمة تاع نفس، من boutique Jasmine Luxe، متواجد بوهران، عين الترك، العنصر، واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية ويبيع لكم جملة و détail. مرحبا بكم كاملين. صورها ولا دوكم؟ نزيدو نشوفوا البنات موديل اخر. هذا الموديل col officier، شوفوا شحال يجي انيق ويجي شباب بزاف، classe، بالحجره الحرة وبالطرز، دائما مع les caftans marocains من boutique Jasmine Luxe. شوفوا الخدمة اللي فيه شحال شابه، معمر في les côtés. Voilà، يجي معمر في les côtés بالطرز وبالحجره تاع كريستال والحجره الحرة، من boutique Jasmine Luxe، متواجد بوهران، رانا في عين الترك العنصر، واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. و voilà نشوفوا la deuxième couleur مع العارضة. شوفوا شحال شابه، شحال شابين les couleurs اللي فيه، une très belle couleur. حبست الصورة، كيفاش حبست الصورة حبيبتي؟ كيفاش؟ Signal. ها ها هو كندير صح. كمل les photos تاع الموديل، ما عندناش حل كاش كيفاش، الله يبارك طالع. Alors les filles نعاودو نذكروكم بالمسابقه دائما مع boutique Jasmine Luxe، ولا عندكم مسابقة فيها ثلاث هدايا، الهدية الاولى، الهدية الثانية، والهديه الثالثة. كاين ثلاث هدايا. شروط المسابقة راكم عارفينهم كالعادة، تدخلوا لصفحة صاحبه المحل، تبارطاجوا لايفاتها، كل ما يتعلق بالصفحه تاعها من فيديوهات، les reels، les photos، اي حاجة تحطها، وغادي يعلنوا عن اسم الفائزه ان شاء الله. صور لي الموديل بحول الله في ليلة 27. راه ما نكتب. ديرنا حبه هاك، ديرنا حبه هاك، والله لك في خاطرك. عارف. Vidéo détail. البنات اللي ما راش يبالهم ال live غاية، غادي نعاودو نحط لكم les vidéos، les photos، اي حاجة. او تروح كاع. Voilà les filles، دائما مع les caftans marocains. شوفوا هذا ال petit caftan هذا تنبات حر في حر. شوفوا الخدمة، مش عارفه لا يتبان لكم الخدمة تاع القفطان ولا لا بسبب ال connexion، mais bon دوك نعاودو نحطو لكم les vidéos وتشوفوا الخدمة تاعهم كيفاش. دائما مع boutique Jasmine Luxe، متواجد بوهران عين الترك، رانا في العنصر، livraison disponible في 58 ولاية. يا البنات قولي لنا est-ce que راه يبان لكم ولا لا، puisque راكم تكومونتو على الاسعار وكاع normalement راهم يبانوا لكم. شوفوا الموديل الثاني في la couleur noire. شوفوا في ال noir شحال يبان شباب، طرز ب les couleurs بال noir بزاف شباب. من boutique Jasmine Luxe، متواجد بوهران عين الترك، واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. وين في عين الترك؟ متواجد في العنصر. مرحبا بكم كاملين. هاي فوتو فيها، دير vidéo détail فيها. Alors البنات راكم تتفرجوا وتبارطاجوا باش تربحوا هديه من boutique Jasmine Luxe. راه كاين 3 مترشحات للفوز وثلاث هدايا، زوج جلاليب وبدعيه. بركة ما تهضريش. بارطاجوا live الشيرات. ما راش في بالي. درت les photos، درت تصوري داير؟ لا ما درتش les photos. درت فوتو؟ ما درتش. انا نتصور وديري. درت صافي. طيب نزيدو نشوفو موديل دائما مع les caftans، دائما مع les caftans marocains. شوفوا هذا شحال شباب. Voilà رشمتها بزاف شابه، la couleur تاعها ثاني شابه بزاف. دائما مع بوتيك جازمين لوكس في وهران عين الترك في العنصر، واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم. Alors بلا ما ننسوا المسابقة ديما نفكركم بها، واللي دخلوا هادو اللي يتفرجوا واللي ماش عندها باش تعيد دير ال courage وتبارطاجي. ما تبارطاجيش غير اليوم، تبارطاجي اليوم وغدوه وما غاد حتى ليلة 27، وهي تبارطاجي في ال live، في les vidéos، في les reels، في اي حاجة تحطها جازمين لوكس باش الفرصة تاع الفوز تكون اكثر واكثر. انا شوفوا هاد القفطان في la deuxième couleur vidéo. شوفوا هاد القفطان في la deuxième couleur دائما مع التنبات. Un petit caftan marocain للعيد، موديل بزاف شباب، une très belle couleur. Même التنبات اللي فيه ال mélange تاع les couleurs اللي فيه متناغم مع la couleur verte بزاف شباب. من بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران، رانا في عين الترك وبالضبط في العنصر، واللي قدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. شوفوا هذا الموديل شحال شباب البنات. Voilà شوفوا هذا الموديل طرز بال doré ومعمر بال perlage وال cristal، موديل بزاف شباب دائما مع بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران عين الترك في العنصر. ونشوفوا la deuxième couleur مع العارضة، موديل بزاف حلو في اللبسه تاعه. ذكروا بلي البوتيك يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. هذا الموديل متوفر في 3 couleurs، في الروج. هذا الموديل متوفر في 3 couleurs، في الروج، في ال vert pistache وفي ال violet. خليكم تشوفوا la deuxième couleur مع العارضة. صور وخلينا نبدل. روحي منه. ندور دورة ظهرك. Voilà، من القفطان نروحو للجلابه. فيديو. من القفطان نروحو للجلابه، ودائما مع الجلابه ال marocaine، موديل بزاف حلو في اللبسه تاعه و classe، تنبات ب les couleurs. جلابه تاع عيد بامتياز من بوتيك جازمين لوكس، متواجد بوهران عين الترك في العنصر، واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. مرحبا بكم كاملين. ديرها فيديو تاعها، فيديو تاعها. نشوفوا la deuxième couleur مع العريضة. فيها deux couleurs، فيها deux couleurs اخرين. La deuxième couleur تاعها شحال شابه في ال gris ب les couleurs. درتي voilà. شوفوا la deuxième couleur تاع الجلابه، دائما مع الجلابه المغربية، تنبات ب les couleurs، موديل بزاف شباب و classe من بوتيك جازمين دو لوكس. مرحبا بكم جازمين لوكس. نريح شنو؟ Voilà، نزيدو نشوفو هاد الجلابه بزاف شابه تاع تنبات دايما من بوتيك جازمين لوكس، بالعقيدات والبرشمان، موديل بزاف متحوف و classe. شوفوا les manches، voilà دائما مع بوتيك جاسمين لوكس اللي قدم لكم خدمة توصيل في 58 ولايه. عنوان المحل متواجد بوهران عين الترك في العنصر. مرحبا بكم كاملين. نشوفوا la deuxième couleur مع العارضة. Les couleurs اللي راهم خيرتهم كاع شابين. فيديو نمشي فيا. Voilà نشوفوا la deuxième couleur مع العارضة. Les couleurs اللي راهم خيرتهم في الجلابه بزاف شابين، متوفرة في 3 couleurs، في ال orange، في ال fuchsia وال noir. شوفوا الخدمة تاع الجلابه. لا روحي منها. جيب كيما راكي. حبه فوق. شيراتكم تفرجوا بارطاجوا، ما تنسوش المسابقة تاع ال partage راه فيها. وين جاي المحل من فضلك؟ المحل متواجد بوهران عين الترك في العنصر. دوك من بعد نحط لكم localisation تاع المحل باش تلقوها facilement. كثروا les j'aime البنات، راه تقطع ال live بال connexion. Voilà les filles، دائما مع الجلابه ال marocaine ودائما مع التنبات الحر، معمره بالتنبات وحجره الكريستال والبرشمان. Une très très belle couleur من بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران. رانا في عين الترك وبالضبط في العنصر، واللي قدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم كاملين. نشوفوا la deuxième couleur. La deuxième couleur يعني نفس الموديل في لون مختلف. شوفوا التفاصيل اللي في les manches. قلت لكم هذا الموديل قبل ما ندير لها live تباع، تسمى les couleurs اللي مباقيين فيه هاد les deux couleurs. فيها زواق هاكا تما نقعدو هنا. نعاودو نذكرهم بالمسابقه. راه كاين 3 هدايا، راه كاين 3 cadeaux. نعاودو نذكركم باللي المسابقة الاعلان عن الفائز غادي يكون ان شاء الله بحول الله في ليلة 27. في ليلة 27 كاين بزاف محلات غادي يعلنوا عن اسم فائز تاع الهدايا تاعهم تاع ال partage. Alors كونوا في الموعد وان شاء الله تكونوا من المحظوظات للفوز بالهدايا. شروط المسابقة راكم عارفينهم، تدخلوا صفحة جازمين لوكس، ديروا لها abonner، تبارطاجوا les vidéos تاعها، les reels، كل ما يتعلق ب الصفحة تاعها. ومرحبا بكم كاملين. Voilà شوفوا هذا الموديل دائما مع الجلابه المغربية وجلابه التنبات، تنبات ب les couleurs، رشمتها بزاف شابه و la brillance ما غاديش تبان لكم في ال live كيما تشوفوها في la réalité. معناتها الجلابه كي تشوفوها en réel تعجبكم beaucoup plus على اللي تشوفوها في ال live. دائما مع جازمين لوكس متواجد بوهران في عين الترك وبالذات في العنصر، واللي قدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. ونشوفوا la deuxième couleur مع العارضة. كاين غير deux couleurs، كاين voilà la deuxième couleur تاعها جلابه تحت البات toujours من بوتيك جازمين لوكس متواجد بوهران عين ترك. واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية، في عين ترك بالضبط في العنصر. مرحبا بكم كاملين، بارطاجونا live البنات الله يخليكم. صورها وصور. مش عارفه. موديلات طب الله يحفظكم، شكرا. موديل بزاف شباب شيرات. هادشي لابا تنبات ب les couleurs marocaines. هادي تلبس la taille L، تلبس 40 42. Voilà livraison disponible في 58 ولاية. والموديل هذا متوفر في لوني ال vert والفوشيا، بزاف شباب. من جازمين لوكس، متواجد بوهران في العيون عين الترك العنصر. واللي قدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولاية. L'essentiel كي تجيو تحوسوا على العنوان خاصكم تتودروا واحد 3 خطرات ولا 4 باش تلقوا la boutique، ولا لقيتوها عندكم cadeau. شوفي حطي واحد الطبسينه تاع حلوة، ولي تلقى الحانوت تاعك عطيها حبه حلوة. بارطاجوا ال live البنات، قولي لنا السومه، الاسعار على الخاص، الاسعار على الخاص. راني بطاقيت لكم الصفحة، رقم الهاتف، كل ما يتعلق بالمحل تواصلوا معها عبر الخاص وهي تقول لكم سعر الموديل. هاي فوطو. شقفت نضرب يدي. يدك يدي. هاي هادي فوطو وحدها، في فوطو وحدها. ماشي وقتها. واو، هذه جلابه تاع بصح كاع شكاين. شوفوا هاد الجلابه البنات شحال شابه، جلابه مخدومة بالمرمى، والمرمى هذه هي بالتنبات، التنبات تاعها simple. هذه جلابه simple، اللي تبغي حاجة simple، تبغي وحده جلابه اللي تستغلها وتلبسها في كامل المناسبات. موديل بزاف شباب وحلو في اللبسه تاعه، من جازمين لوكس، متواجد بوهران عين الترك في العنصر، واللي يقدم لكم خدمة التوصيل في 58 ولايه. هذا الموديل متوفر في لوني ال noir وال vert. مرحبا بكم. اليوم حمام تاع بصح. ما شاء الله على سلامة كلشي. شكرا حبيبتي ام يونس. دخلوا كاع ديروا لها abonner البنات، عندها سلعه بزاف شابه. سليمة ورينا les modèles simples تاع زواق المعلم. نخيتك علمتهم زواق المعلم، وتعلموا العقيدات وتعلموا. نخيتك ما نبغيش تنبات وسخاص. دوك شوفوا نكمل غير هذا، نصور هذا الموديل ونوري لك الموديل اللي بغيتي تاع زواق المعلم. انا ثاني نبغي زواق المعلم، غادي نوريك واحد الحبة زواق المعلم. شنو نقول لك؟ هاي voilà les filles، un autre modèle دائما مع التنبات، حجره تاع الكريستال، جلابه بزاف شابه marocaine aussi، من بوتيك جازمين لوكس، متواجد بوهران عين الترك في العنصر، واللي قدم لكم خدمة توصيل في 58 ولاية. مرحبا بكم. شوفوا la deuxième couleur مع العريضة. Bon، اللي سقساتني على التنبات، اللي سقساتني على زواق المعلم، هاي الجلابه تاع زواق المعلم tellement classe، شابه بزاف. القب تاعها جاي ب la soie، جلابه هذه شابه بزاف. وجلابه كي تكون simple البنات تقعد toujours tendance، غتكون هذه في ال noir كي داير. هذه ثاني classe بزاف، هذه بعدا عشقتها كما يقول لك الواحد. هذه ال noir وحدها. كاين ثاني تاع زواق المعلم بالطرس، هذا الموديل. وكاين الرنده ب les couleurs، الرنده simple. هذه هاي اللي سقستني على ال modèle ال simple، ها هما ال simple. وكاين تاع السيروم اللي راه tendance. اللي سقستني على السيرو ال simple، هذه بزاف classe تاع رندا وجاية simple، tissu تاع السيروم. وكاينه هذه ال simple اللي بالبرشمان والمرمى، هذه ثاني tendance وراها جلابه تاع 2023. هذه tendance البرشمان هواله والمرمى، ثاني موديل راه tendance. ال prix لا مسقسوا على les prix، دخلوا عندها la page تاعها ولا numéro تاع التليفون اللي حطيتها لكم، هي تقول لكم les prix تاع chaque modèle. Et voilà les filles، كنا مع boutique Jasmine Luxe، boutique المتواجد بوهران. رانا في العنصر في عين الترك. Livraison disponible في 58 ولايه. دوك نحاولوا باش نديروا localisation تاع المحل باش تلقوه facilement. ونلتقي في live اخر بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.